لما الطفل يصير عنده سخونة لا تركضون على أدوية السخونة قبل. اكو اشياء غير الادوية، لان ادوية السخونة هم بي مضار لصحة الطفل. لازم اول شي نبدأ بشرب الماء والكمادات. ولازم تعرفون الطفل لما يسخن مو معناته جلده مسخن، معناته دمه مسخن. فلما نريد ننزل الحرارة لازم ننزل حرارة الدم مو الجلد. لما نحط الكمادات على قصة الطفل راح يضوج وما راح يستفاد. يعني لما نحط الكمادات للطفل لازم نخليه بمكانات بأوردة كبيرة. وهاي وين موجودة؟ موجودة بجوانب الركبة وتحت الأبط ومنطقة الحفاظة. هاي أهم المكانات اللي لازم نحط الكمادات حتى تنزل بسرعة والطفل بسرعة يرتاح وبدون إزعاج وبدون أدوية. مجربين هالطريقة لو لا؟